استقبل خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود اليوم وزراء خارجية الدول العربية والأفريقية المطلة على البحر الأحمر وخليج عدن، وهم وزير الخارجية في جمهورية مصر العربية سامح شكري، ووزير الخارجية وشؤون المغتربين في المملكة الأردنية الهاشمية أيمن الصفدي، ووزير الخارجية بدولة إريتريا عثمان صالح، ووزير الخارجية في الجمهورية اليمنية محمد الحضرمي، ووزيرة الخارجية في جمهورية السودان أسمى محمد عبد الله، ووزير الشؤون الخارجية والتعاون الدولي في جمهورية جيبوتي محمود يوسف، وزير الشؤون الخارجية والتعاون الدولي في جمهورية الصومال الفيدرالية أحمد عيسى عوض. ونقل الوزراء لخادم الحرمين الشريفين خلال الاستقبال تحيات وتقدير قادة دولهم، فيما حملهم الملك المفدى نقل التحيات وتقديره لأصحاب الجلالة والفخامة. وجرى خلال الاستقبال بحث عدد من الموضوعات المتعلقة بسبل تطوير التعاون المشترك بين الدول المطلة على البحر الأحمر وخليج عدن بما يعزز الأمن والاستقرار في المنطقة. وبارك خادم الحرمين الشريفين تأسيس مجلس الدول العربية والأفريقية المطلة على البحر الأحمر وخليج عدن والتوقيع على ميثاق المجلس. حضر الاستقبال صاحب السمو الأمير فيصل بن فرحان بن عبد الله وزير الخارجية، ووزير الدولة عضو مجلس الوزراء مستشار الأمن الوطني الدكتور مساعد العيبان، ووزير الدولة عضو مجلس الوزراء الدكتور عصام بن سعيد، ووزير الدولة للشؤون الدول الأفريقية الأستاذ أحمد قطان.